السلام عليكم، مرحبا بكم. نعتو لكم مكان المحل ونعتو لكم السلعة الجديدة اللي راهي دايرة، الله يبارك، succès كبير. دوك نعطيكم هكذا رانا في سوق العصر وطالعين شغل رانا رايحين لجهة الحواته. هكذا رانا في سوق العصر في route سلاك بعد. voilà انا طالعين دوكا دوكا. normalement هكذا عرفتوها، l'arrêt الاول تاع سوق العصر كي تكون جاي من الحواته، و l'arrêt الاخر تاع سوق العصر كي تكون جاي من جهة الساعة. هذا بازار ابو اسحاق اللي راه مسكر، ها هذا البازار ابو اسحاق. ندخل مع ال quartier تاع الطاكسيات، هذا منا انا ندخلوا مع ال quartier تاع الطاكسيات، ها الطاكسيات وال off-road وين يقاريو، هذو هما هنايا وين يقاريو الطاكسيات وال off-road. تدخل انا طالعين دوكا دوكا، هاوليك المحل يبان من هاوليك المحل. voilà بصح نهبطو السلعة ولا؟ عادي هكذا نهبطو السلعة ولا نهبطو هما. روح هاي هاي بسم الله، بارطاجيو لنا ال live نعطيكم السلعة الجديدة. روح ارحي يرحي بسم الله. هيا هبط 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 لنا السلعة. شوفوا عندنا المايده هذه 28500 solde، هذه 28500 جملة راه دير 32500. المايده صغيرة اللي تطبق ال marron هذه راهي 28500. ارحي اللوز ارحي اللوز، زيد زيد زيد، بارطاجيونا ال live برك ما تنساوش. عندنا الكرسي هذا تاع البحر راهو دخل بحله جديدة les modèles الكل فيه solide بال garantie، يتكسر رجعو، هذا يتكسر رجعو. نعاد شوف السلعة هذيك، روح روح. عندنا les porte-manger، les porte-manger عندنا فايت بالك 20 موديل ولا من 10000 حتى الكبيرة خلاص. عندنا porte-manger هذه، عندنا السلة هذه تاع الدونتيل، ها فيها 3 موديل ثاني، كاينه صغيرة والكبيرة وال moyenne، صغيرة والكبيرة وال moyenne. عندنا بوبالات، عندنا هذه القفه ثاني بسعر خيالي. هات لنا تشوف، شوف ما شاء الله جبنا لكم سلعه لوز لولادكم بسعر خيالي، سعر خيالي. هذه هكذا، ها هذه 25000 تدي زوج الريغلوك. هو شوفوا واش فيه بياسه زوج 3 4 5 6 7، فيه 6 pièces 25000 روعه. فيه les couleurs بزاف تاع البنات وتاع الدراري. عندنا l'auto هذه طوموبيل، طوموبيل هذه راهي بسعر خيالي، سعر خيالي. اليوم كي رحنا ساومنا في الجملة والله غير تشوكينا بسعر خيالي. هذا الجملة ما يبيعوش كيما رانا نبيعو فيه حنايا في الجملة. زيد افتح لنا ال rideau عزوز، ال rideau تاع الاخر عندنا تاع ال glace يا مدام. شوف تخدمي لابنك ولا لبنتك الحلويات كامل هنا في هذا، ديريها في القلاصه 5 دقائق تقلص. واش تحبي ديري لها ديري لها. 10000 فرنك، 10000 فقط، 10000. هذه راهي 10000. افتح لنا ال rideau تشوف تاع ال rideau تاع ال potager، افتح حبه هز معاها احمد، شوف شد معاه، شد لنا ال rideau تاع ال potager بسعر خيالي. روح تشوف اجبد اللون، voilà هذا rideau تاع ال potager فيه 200 على 75، 200 على 75، rideau تاع potager روعه، فيه les couleurs ما شاء الله. شوفوا les couleurs، l'affaire برك مدام، هذا راه l'affaire برك، l'affaire madame. فيه 2 متر على 75 روعه، يعني ما كانش potager فوق المترتين يعني. شوف الله يبارك، تحبي تشري زوج حبات تجملي بهم ال potager تاعك complet. voilà فيه les couleurs ما شاء الله، les couleurs بزاف. زيد نعتنا زيد واش جبنا؟ اسمح لي تشوف. جبنا تاع البيع. هذا افتح لنا تاع الثقه، افتح لنا حبه تاع الثقه. بارطاجيو لنا ال live ما تنساوش. تاع الثقه. كوزينه. هيك تاع كوزينه. افتح حط هذا احمد وهز معاه. voilà اسعار خياليه، اسعار خياليه. فيه يركب فيه واجد كلش مدام تحطيه directement يركب. فيه les couleurs بزاف ما شاء الله. السعر تاعو خيالي ثاني، السعر خيالي. حنا نخدموا ال prix برك. روح خويا روح زيد نعت لي، زيد les couleurs ما شاء الله. نعت لي les couleurs، شوف الله يبارك ما شاء الله. les couleurs قوة قوة قوه. تخيلي شوفي مدام، تخيلي وحدك في السعر تجي تلقاه قل من واش تخيلتي، قل. ما نغدروش، رانا نحترموا في التجار باه ما يزعفوش منا، لا غالب. شوف les couleurs، les couleurs ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live ربي يحفظكم. شوف الله يبارك واحد les couleurs قمه. الكوزينة نتاعك تعشي الله يبارك منورة. زيدني صاحبي زيد. ها افتح لي هذيك حبه عزوز، لازم نفتحوا لهم حبه باش يشوفوها. افتح حبه شحال فيها pièce. بارطاجيونا ال live ما تنساوش، وديروا لنا متابعه الله يحفظكم. اللي لحقها ال live كامل دير لنا متابعه على la page، راهو كل يوم جديد، كل يوم شردح مردح. شوف ايش عند البنتك، عندها هذا الاخر، هذا الرشاش هذا الله يبارك. شوف عندها الباله الخباشه هذه تستمتع، يعني بنتك تستمتع صح. عندها القوالب هذو تاع الرمل، الغربال، الغربال، البيدون، الباله، الحالة. هذا بسعر 25000 فقط، 25000. ارحي اللوز. زيدني تشوف المايده اللي تطبق. هات لي حبه عزوز مايده تطبق. هات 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 هات. عندنا المايده اللي تطبق يا جماعة، راهو سعر يا ولدي خيالي خيالي، 28 و500، 28 و500. راهي دخلت بقوة 28500. الاخر ما يلحقش 28 و500. العشية نقبلكم كاملة لهنا تديو منها. زيد واش عندنا؟ ايه شوف هذه راهي 225000. هذه هاي الكبيرة خلاص 225000، الصغيرة راهم يبيعوا فيها 200. هذه راهي 225000 solide روعه ما شاء الله، 225000. عندنا الجيريكا هذه الجيريكا فيها واحد المية ما شاء الله. شوف كيف هذا، ونجيب لكم كلش انا والله غير نجيب لكم كلش بسعر ثاني خيالي. خلينا نحترموا الكنكاريه والحالة. اعطينا ال rideau تشوف تاع ال bâche، ال rideau تاع ال bâche، ال rideau تاع ال bâche بسعر خيالي ثاني. تحطيم الاسعار لهنا، فيه les couleurs بزاف بزاف. واو زيد قول لهم. زيد اخويا، كاين تاع الطاقة وكاين تاع الباك. صحيح صح. عندنا les porte-manger، les porte-manger les modèles كامل كاينين، les porte-manger les modèles كامل. عندنا هذا transparent ما شاء الله. عندنا الفقوسه هذه، الفقوسه الدلاعه الحالة باسعار خيالية ثاني. عندنا منا شوفوا الله يبارك ما شاء الله. ديري اللومجه تاع بنك هنايا قوة. les porte-manger عندنا منا، les porte-manger عندنا الطاقم هذا تاع الاولاد تاع الماكلة. زيد عندنا هذا ثاني روعه ما شاء الله. زيد عندنا الكاس porte-manger تاع الاخرين لهنا. عندنا lustre، lustre 40000، lustre كامل 40000 لهنا. tapis 20000. شوف tapis نقول لك ديرها 18000، 18000 تاع 35 ديرها ب 18000، 18000 ال tapis. اروحي لهنا شوفي بال garantie، كمية محدودة. ها واش كاين 18000. ارحي لوز 18. عندنا الحصيرة هذيك 26500، 26500 الحصيرة، 26500. ارحي اللوز. زيد ارحي اللوز. عندنا الكرسي هذا من تاع العرايس اللي تجهز في روحها تجي مرحبا بها. زيد عندنا هذا السلل هذا متوفرين ثاني بقوة. عندنا منا برمه الكسكيس كذيش منا ايش. هذه قعدت لنا الحبة الاخرى 190000. اللي تجي العشية الاخرى اللي تجي ندير لها prix خيالي. حبه الاخرى قعدت. L'essentiel مرحبا بكم. لا غالب ال connexion عيانه تاع الموبيليز هذه، ما فهمناش كيفاش نديرو. L'essentiel مرحبا بكم، كما نعتنا لكم مكان المحل. يوميا جديد، يوميا عندنا جديد. عندنا ملابس الاطفال ثاني ما شاء الله باسعار خياليه. هاوليك عندنا les shorts هذا، وعندنا عندنا بزاف l'affaire. اللي تجي مرحبا بها، على بالي باللي اللي تجي تدي برك، تدي برك. عندنا الروبه تاع البنات صغار ثاني l'affaire، هاي ليك 20,000. ها 25,000 هذه، ماشي 20، 25,000 français روعه. L'essentiel مرحبا بكم والسلام عليكم. وهذه هي وهذا هما، ومرحبا بكم، والتوصيل راه مجان.